اي كثرة المسؤولية فاطمة، وين كنت انا؟ طير الطاير وحدي. مندوب هواية صار يجيكم مو؟ اي والله بالباب. تخيل يوم من الايام جيت افتح صندوق مال مندوب واخليها تسوي للشركة. واقول لها هاي 3000 ولاهلها. زين، ايش قد كان عمرك من اكتشفت الجمال جمال الروح مو شكل؟ ولد من بنت؟ من حبيت. صدق؟ ليكون زوجتك مو جميلة. شنو ما شايفتها انت؟ لا ما شايفتها. والله. هسه شوفت صورها. okay، الله يستر عليها. عاد ليش تقول من حبيت؟ من حبيت عرفت انه انا ما حبيتها على مود شكلها، ان كانت حلوة او مو حلوة. هي جميلة. حبيت الشيء اللي بداخلها، والله جميلة تجنن، كانها قمر. اي okay. بينه هي يعني. بس انا مو شايفتها، بين الله يستر عليها. بس حبيت داخلها، حبيت طيبتها، مواقفها وياي، طيبة قلبها، الامور اللي وقفت لي بيهن بحياتي، صارت لي سند، وممكن اقول لك وقفت لي وقفات، وقفت لي.